مرة عيط لي بيي قال لي قرب يا ولد، بدي فهمك شوية عن مشاكل البلد. خبرني انه جدي مرة عيط له كمان قال له قرب لحدي، بدي خبرك عن لبنان. من زمان كتير كتير الله خلق هالاكوان وخلق هالبلد الصغير ونقله اسم لبنان. كان جوه مثل السحر، وكانت رجال رجاله، شو كاين نضيف البحر يغسل اجران جباله. كانت العيشة حلوة والرزقة يا ما شاء الله، وكروم العنب بلوة التفاحة هيك اسم الله. يرمي الشبكة هالصياد تطلع مليان الشبكة، ما تخلص منه الأعياد طقش الفقش والدبكة. وكتر ما تغرد الطيور تصفي صواتها مبحوحة، والناس تنام بهالليل تارك بوابة مفتوحة. صداقة حب وأمان، محبة ونشاط وحركة، كان طيب الإنسان ماشي وعايش على البركة. توفى جدي هالمسكين وما كفاله الخبرية، ومرقت على الخبرية سنين وكفالي إياها بي. قال لي فجأة مثل البرق صار بلد الازدهار، اسمه صار سويسرا الشرق، ليله مضوي مثل نهار. هل جاي وهاللي رايح ليقضي سهرات الكيف، يجي لعنا السايح يبقى لاخر الصيف. العرق والكب النية، تبولة والقطايف، عيشة حلوة وهنية لأديان وطوايف. ونتشاوف نحن من هون وهيدي لقلنا البيوت، ما ضل مطرب بهالكون الا وغنى لبيروت. بيروت يا العيش الهني، بيروت يا ست الدني، بيروت مهد الحضارة، شارع سرسق والمنارة، بيروت امنا الحنوني عالروشي وعالزيتوني. كتر ما غنوا البيروت طرقوها صايبة عين، ما عادت تعرف بيروت الازايف عم تيجي منين. يقعد حسن وبشارة مع بعضهم على خطوط التماس، فنجان قهوة وسيجارة يتسلوا ويحكوا على الناس، ولم يعطون إشارة يبلشوا على بعضهم قواس. صفافي عنده بيتين بيملكن كل لبناني، بيته الأول مدري وين والملجأ بيته التاني، وعالم صفت بلا بيوت لتاني ولأولاني. وناس أيدوا الطوطين وناس احتجوا وقالوا لأ، ما نعرف الحق عمين وليش البلد هيك انشق، والحكام المرتشيين يحطوا على غيرهم الحق جوا جيابهم ملهيين، ونحن عم ناكل الدق. ودخل بيناتنا الغريب ودهمتنا اسرائيل، هيدا خي وهي حبيب وهيدا صهر وهي عديل، المهم خربوا البلاد والامل صفى قليل. بمية دولار البنزين تحصل منه شي قليل، لتحصل على الخبزات ساعة بالصف الطويل. رجال ونسوان بهالصف بالشوبات وبالبرد، واحد يخرق لك الصف ع خصره حامل فرد. عايام جدك يا ابني بوابنا تضلها مشروعة، عايامي بعدها هيك بس هالمرة مخلوعة. ما بنسى هالخبرية ما بنسى بهيك اليوم، طفي السيجارة بيي وقال لي أنا فايت عالنوم. بعد مدة طويلة ندهت الابن عشية، لخبره على القليلة خبرني يهون بيي. قلت له وقف المدفع، ما عرفنا كيف ولا لا، ولمن وقفوا المدفع دغري قعدونا عليه. تغلغل الطفر فينا ورفقتنا المصايب، حد أدنى ما بيكفينا فوقه بندفع ضرايب. خبريت المدارس هي خبريت بريق الزيت، ابنك ليصفي دارس بدك قبل تبيع البيت. الشعب عامل كريزة والحلم صفى فيزا، بتمنى بكرة يا ابني تكفي القصة لابنك كمان. ما تكفيها بكندا، تكفيها هون بلبنان.